مرحبا يا شباب، معكم دلوقتي معي من قناة الترناويس. اليوم راح ناخد تمرين عملي على الكودين الجي 00 والجي 01. راح نشوف كتابة الكودين. مثل ما هون شايفين عنا المخرطة هون. في هون عنا الجي 54 والجي 99 والجي 0، هدول مفعلين يعني مفعلين بالماكينة، يعني نقل نقطة صفر المشغولة من الخلف للأمام قبل هن مفعلينه. راح نيجي نختار المشغولة. طبعًا أنا هون في عندي مشكلة، أنا كنت مفعّل البرنامج، أنا اشتريت الكود البرنامج. البرنامج على ما أعتقد كان روسي يمكن، كان هادول كلّهم مفعّل عندي، بس ليش إنه راح التفعيل ما بعرف. يعني كان لك خيارات مفتوحة إنك طول المشغولة كان عندك خيارات متاحة، أصفار المشغولة، كان عندك الشي هون ال56 57 58 59، يعني كانت 55 كلّها كانت مفتوحة. حتى الأقلام المشغولة، عفوًا قلم أداة القطع. طبعًا هون عندنا عاطينا 100. خلّينا نحكي شغلة هون قبل على الرسمة. في عندنا ال L1 هي المسافة بين صفر الماكينة ولآخر بُعد لتثبيت المشغولة، مثل هون. شايفين؟ زي هون، يعني آخر نقطة المشغولة راح تكون هون، بينه وبين الصفر المشغولة هي 122 مليمتر. ال2 هي من آخر رأس المشغولة جوّه الظرف ل ل أول الظرف. ال3 هي المساحة المتروكة لك للمشغولة، مشغولتك يعني خارج الظرف. هون عندنا المشغولة عندنا 60. هون عندنا القطر. القطر بدنا نعمله 80 والطول 100. طول هون 100 كاملةً، بس هي جوّه هلأ هي جوّه الظرف حوالي 40. فأنا بدي أطالعها شوي لبرّا مشان أحصل على طول أكتر أطول يعني. شوفوا كل ما باصغّر عم طالعها لبرّا من الظرف. هلأ عندي الطول صار 80، صار عندي 80 حر الشغل فيها، وجوّا المشغولة 20 معناته صار 100 كاملة 100. نروح على أداة القطع. أداة القطع كمان كان كلها الخيارات متاحة، يعني كل الخيارات، بس ما بعرف شو صار تقفل البرنامج. نروح على البرنامج. خلّينا قبل كل شي نكتب اسم البرنامج. طبعًا هذا اللي هون في أشياء بتختلف عن الماكينة، مثلًا في هون أشياء جاهزة كاتب، في أشياء نحن ما بنكتبها هون، بس على الماكينة لازم تكتبها. بالأخير أكيد رح نحكي بهدول كمان. خلّينا قبل كل شي اسم البرنامج O0001. أول برنامج عندي هذا، بعدين تكتب علامة بالمِيّة. أول سطر قلنا في عندنا أول سطر إنه تكتب سطر الأمان للماكينة، تكتب سطر الأمان. نحن هون ما راح نكتب سطر الأمان. بالدرس اليوم ما راح نكتب سطر الأمان. هو سطر الأمان قلنا تلغي إلغاء الدورات المغلقة، الجي 40 والجي 80 دولي. السرعة، في عندنا سرعة ثابتة قلنا نستعمل الجي 97. في عندنا السرعة مرتبطة بقطر أداة القطع، بقطر القطع المشغولة. كل ما صغر القطر زاد السرعة، وكل ما كبر قطر المشغولة نقص السرعة. نحن راح نعطيها سرعة ثابتة. راح نعطيها سرعة ثابتة، راح ناخدها من الجي 97. الإس راح نعطيه 1000. اللي هو اتجاه دوران الظرف مع عقارب ساعة من 3. السطر اللي بعده بدنا نحدد أول أداة قطع راح نعمل. يعني نحن في عندنا أدوات قطع للتخشين وأدوات التنعيم، فنحن راح نستخدم هون أداة بسيطة فقط لتوضيح عمل الجي 00 والجي 01. ت 0101 إم 08 تشغيل سائل التبريد. السطر اللي بعده، السطر اللي بعده راح نكتب، ناخد جي 00
الإكس كان عندنا القطر المشغولة كان عندنا 80، راح على أعتقد 80 كان، راح نزود عليها 50 نعملها 85، راح نتقرب المشغولة بس، لكن راح نترك مسافة الأمان للمشغولة. إكس 85، الزيت راح يكون 0. طبعا إحنا راح نكون واقفين هون يعني بكل الأحوال نحن مو على 0، راح نكون على هذا الخط للزيت، راح نكون هون الزيت 0. السطر اللي بعده نحن جينا وصلنا لهون، عندنا 5 على المحور الإكس، بدنا نعمل مسح للوجه وبعدين بنطلع فيها. راح نستعمل الجي 01، راح تقرب مشغولة بسرعة تغذية محددة. خلنا جي 01 ال الإكس راح نطلع فيها للصفر. صفر صفر. الزد كمان راح تكون صفر. صفر. راح نعطيها آه تغذية 0.2. السطر اللي بعده أنا راح أجي أوصل فيها للهون بحركة خطية مستخدمة استعمال الجي 01. بدي أرجع، راح ناكل من هون أو نقطع من هون من المشغولة 10 من هون و10 من هون، يعني صارت 20. هي 80 راح يبقى لنا 60، بدي أقطع 10 من هون و10 من هون، يعني راح بكون هون أنا بوقف على الصفر، بنزل على 70، أنا تارك 10، بفوت فيها للمشغولة بطول 50 على المحور الزيت. طبعا راح ننزل آه قلنا الجي وصفر وواحد واثنين وثلاثة وأربعة هدول بينتموا لمجموعة واحدة، يبقى مفعلين إلا يجي كود من نفس المجموعة يقوم بالغاء. يعني راح استعمل، ما في داعي أرجع أكتب الجي 01، راح أكتب فورا إكس 70 والزيت 0، ما في داعي أكتبها. أنا وصلت ل70، بدي فوت فيها 50 لجوا، بكتب زيت ناقص 50. أنا وصلت هون ل50، بدي أرجع على المحور الإكس، بطلع لبرا، بطلع لبرا وإكس كانت 80، نطلع إكس كانت 80 أو ندخل فيها كمان 10، قلنا 50 كمان، راح نطلع فيها ل80. 80. الفترة اللي بعدها راح أدخل فيها 10 كمان لجوا، أعمل مسح كمان لجوا. عفوا أكتب الزيت، زيت ناقص 60. بعدها الفترة اللي بعدها راح أبعد عن المشغولة 5 ملم. إكس 5، أنا هيك بعدت من هون على المشغولة 5 ملم. بدي أرجع أداة القطع للنقطة المرجعية، قلنا نستعمل الجي 28، عفوا الجي 28، عفوا الجي 28، اليو المحور إكس 0، الدبليو على محور الزيت 0، مع إيقاف سائل تبريد ام 0.9. السطر اللي بعده إيقاف الظرف عن الدوران هي ام 0.5. السطر اللي بعده ام 30. راح نشغل البرنامج هلا ونشوف، بس بدنا ننتبه على شغلة. لما تجي أداة القطع تصل هون وترجع، عفوا في هون شي ناقص، لأنه ما بدنا نرجعه وهي مع حافة الأداة لهون، بدنا نطالع 2 ملم لبرا، قلنا بيرجع 70. هون بدنا نكتب شي يعني هون راح على الزيت، على المحور الزيت راح ندخل 2 ملم، نبعد عن المشغولة 2 ملم. لما نرجع مشان ما القلم ما تكون على حافة المشغولة، للأمان راح نتركها. طبعا هاي الرجعة من هون لهون أنا هلا راح أستعملها بالجي 01 مع تغذية محددة. بدنا نشوف شو الفرق أما لما أكون بشتغل فعندي الوقت بيفرق كثير، عندي الثواني، راح استعمل الجي 00.
مشان آخُد حركة بأسرع ممكن، أسرع حركة ممكنة. راح نشوف هلأ. هلأ هون G0 وهون G1 بعد 2 مليمتر. هاي النزلة أنا فيني هلأ راح أستعمل G00 كمان. راح أكون فيها 50 لجوا. طبعًا إحنا نسينا هون نزوّد عليه 2 طبعًا. أنا راح آخُد 10. عفوًا، عفوًا في خطأ. عفوًا هون 5 بس لازم نسينا هون ال5 لازم نسينا 85 هي مو ب5. بدنا نكتب 85. عفوًا. نرجع نشوف اللي قلنا. هي 85. صحيح هي 5 بس هي بدنا نكتب 80 نزوّد عليها مو بس 85. كده بيصير 50 جوا. تقريبًا هلا 85 بدك تنزل. أخدت هي 28 قلنا 25 وقت التصرف وقبل ما نأمس هذا هو. طبعًا هون الخطأ اللي صار هون مو 5. صح هي 5 بس بدنا نزوّد 5 على ال80 يعني نطلع لبرّا. أنا نسيت أكتب ال80. شغلة تانية بدنا نشوف الفرق بيناتهم بين الصفر 00 وG01. هون. هون نحن هون لمّا أول شي نرجّع مجهول الوضع العادي. طبعًا هون كانت قلنا طلعنا 2 مليمتر لبرّا. عفوًا هون بدنا نكتب هون راح نكتب G00 مشان تاخد حركة سريعة. أمّا هون بدنا نرجع هون نحن لغينا G01. طلع الأسطور هذول كانوا كلّهم مفعّلة مع G01. جبنا G00 لغيناها التغت. هلأ هون إذا ضليناها راح تكون جبنا 00 مفعّل. لأ نحن راح نستعمل الG01. G01 ما ننسى نعطيها التغذية. T 0 T0.3 هون راح نعطيها نزود شوي. راح نرجع نشوف طبعًا هون لقيتنا عم نتقرب من على محور الX. لقيتنا وصلنا عصر على الفيز 2. نظن هاي هي الحركة السريعة اللي هون وصلنا فيها اللون الذهبي. راح ندخل 50 جوا ناقص 23. طبعًا قلنا ناقص والّا جوا والّا فوق. جوا 0. طبعًا متل ما شفتوا اللي هون لمّا طلعنا برّا 2 مليمتر بعدنا عن المشغولة كان معنا 70 مليمتر. طبعًا في مشغولات إذا الماكينة عم تشتغل كتير يعني الثواني بتفرق. 30 ثانية، 40 ثانية بتفرق. لهيك نحن من هون لهون استعملنا G00 حركة سريعة. طبعًا هذا الدرس كان نحن استعملنا G97 سرعة ثابتة وG00 وG01. أنت بس فهمت الأكواد وظيفتهم شو هن واستعملت هيك برامج simulation هدول عملت المشغولة يعني مع وقت قصير
فيك تبرمج على الماكينة على الواقعية. فبقى بدك شيء واحد وهو الانتباه. أول ما تبرمج أول قطعة بدك الانتباه من عمليات اصطدام بين الأداة القطعة والمشغول. طبعا إذا عجبك الفيديو استفدت منه ما تنسانا من اللايك والسبسكرايب. كان معكم بلغة من قناة النويس.